والسر الأول بيقول الرقم الطاقي 444 ما بيظهر وقت الخطر، هو بيجي قبله. هو رمز استباق كوني بيتحرك قبل ما يصير التقلب، قبل ما توصل الموجة، وقبل ما تفتح الأحداث بوابتها الصعبة. 444 بيظهر كإشارة مبكرة إنه الحقل بلش يرتب الحماية حواليكم حتى قبل ما تطلبوها وقبل ما تعرفوا إنكم بحاجتها. أما السر الثاني، هالرقم بيظهر بلحظات التحول الحقيقي، وقت الروح